دقيقة برك، دقيقة، اعطيني 5 دقائق. سيد الوالي، سيد الوالي، سيد الوالي، بنتكلم معاك. انا ممثل للمجتمع، انا ممثل النخبة الثقافيه، انا البلديه. سامحني 5 دقائق، اعطيني 5 دقائق اذا كان ممكن طبعا، اذا كان ممكن طبعا. اولا نرحبوا بك سيد الوالي ومرحبا بك كضيف عندنا. نبداو بالحاجة الشابة parce que ماشي كما صوالح مش شابين برا. سامحني، خلينا ندير دي موراي باش نهضر معاك. نشكر السلطات الامنية من الدرك الوطني وجيش الشعب الوطني والامن الحضري انهم يقوموا بدورهم، هذه حاجة شابه بزاف هنا برمتها. Mais صوالح حنا des catastrophes. انا عارف واش نقول لك سيدي الوالي، سامحني نهضر من ناحية القانون. حنا لازم يجي مازال عندنا البروتوكولات ضعيفة اللي نهى عليها السيد رئيس الجمهورية واعطى عليها تعليمات، وكاين مراسيم تنفيذية تنفي عن ذلك، من بينها ان يجي مسؤول يبنتر الشجر. انا كي نبغي نقي نقي على العام، مش هذاك نستنى الوالي باش يجيني. وسامحني قدرك عالي سيد الوالي، سامحني قدرك عالي، قدام chef d'APC نهضر، قدام chef d'APC، parce que انا ابن المنطقة وغيور على المنطقه، ونتحدى اي واحد يبغي المنطقة تاعي اكثر مني. لا كاين ميزان ولا حاجة تقيس الحب تاع المنطقه، انا الاول اللي يحب المنطقة. سامحني، حتى l'APC راه ضد القانون. كاين اشجار مثمرة داخل المناطق الحضريه، ممنوع، ممنوع تغرس الزيتون داخل. اليونان اكبر دولة منتجه للزيتون ما عندها شجرة تاع زيتون داخل في la ville تاعها. زيد كذلك نتكلم تاع الشباب والرياضه، استاد من 2012، من 2012 بات 22 دويله، 22 بلد صغير. حنا استاد مازال ما كملوش. هذا مش بيردوا لي كامب نو ولا سانتياغو برنابيو ولا دي جانيرو. هنايا كاين بالسيف و gazon. شوف لي هنا وال كيفاش يقولوا في التهيئه العمرانيه، هاي قدامك مثال حي. لاني غلط تقول لي غلط سيد الوالي وديني معاك ليك. وين نديك معاك؟ إيه، ماش وين نديك معايا؟ استقبلني عندك باش نقول لك. ها؟ استقبلني عندك باش نقول لك. ولا راك حكمني لهنا واقف، هروح لي البيرو. لا سامح. هيا السلام عليكم. سامح لي سيد الرئيس، سامح لي سيد الرئيس، خليني نكمل.